كلاه توقفت فوجد 10 كلى من متبرعين أثمرت الابتسامة التي زرعها فيهم عن هذا الموقف النبيل. العراق بخير رغم كل الظروف، ذلك الانطباع الذي خرجنا به من المشفى الذي يرقد فيه الفنان سعد خليفة. رسم البسمة على وجوه وشفاه العراقيين. أبكاني البارحة أكثر من متبرع، يعني متبرع من الحشد الشعبي من محافظة ذي قار، يقول لي سألتحق بعد كم يوم فحتى أتبرع بالكلى قبل لا ألتحق. هذا المتبرع عباس الطائي البطل، وهذا المتبرع واثق. زين سلمك، تعال يمي. وهذا المتبرع البطل من الحشد الشعبي من انصار صار الله الاوفياء يسلمك. و10 متبرعين وتليفونات يعني دا يسابقون، بحيث نقول لهم اكو ناس اجوا دا سووا فحوصات القهره، قالوا لا احنا نريد الكل خير وبركة، والعراق ان شاء الله بزود اهله وسباعه. باكر نشوفه بذوله، باكر نشوفه بذوله. عباس كريم من العمارة من محافظة ميسان، منطقة حي المعلمين الجديد. بعد ما شاهدت الفنان سعد خليفة على ال social media، يعني تعرض إلى فشل كلوي، وماكو لا من حكومة ولا من شخصيات ثقافية أو سياسية بادرت بإنقاذ روح الفنان العراقي اللي بادر. وطبعا أنا من اجيت هنا لبغداد متبرع من العمارة، أولا وأخيرا هو أنقذ حياة إنسان بالبداية، مو الهدف يعني إذ كان فنان أو طبيب أو أيا كان، لا هو إنسان يعني، وكعراقي محتاج المساعدة أجيت أبادر له حتى أقدم له المساعدة. من المتبرع واثق ضيف ساشت من محافظة المثنى، جيت إلى هذا المكان لتبرع الأخ الأستاذ الفنان النجم سعد خليفة. طبعا الدافع اللي خلانا نجي هذا المكان الغيرة العراقية لا غيرها فقط. رسم البسمة على شفاهنا طويلا، أعماله طبعت في أذهان العراقيين لسنوات. صاحب الظل الخفيف سعد خليفة يرقد اليوم في ردهات الطوارئ، يعاني من عجز كلوي حاد، نقل على أثره إلى مستشفى الكرامة التعليمي ببغداد. حاليا هو أستاذ سعد خليفة اليوم الثالث له لغسل الكلى، الجلسة الثالثة. وضعه بدأ نوعا ما يستقر نوعا ما، حيث كان يعاني من ارتفاع ضغط الدم، بدأ واضطراب في املاح الدم. حاليا بدأت الوضع الصحي يستقر نوعا ما. لحد هذا اليوم جوني تقريبا 3 متبرعين حبا وبدوافع انسانيه، يعني اجى لاستاذ سعد خليفة اللي تبرع بكلاهم. تم إحالتهم إلى شعبة المختبرات لإجراء التطابق الأنسجة، وبعد ذلك نقوم بإجراء الفحوصات الاستكمالية. فنان استطاع أن يضع نفسه في مرتبة التميز من خلال الأعمال التي أجاد في تقديم أدوارها، لا سيما كفنان كوميدي. سعد خليفة شاء القدر أن يتعرض لوعكة صحية ترقده المشفى، على أمل تحسنه وعودته للساحة الفنية في وقت سريع. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.